L'équipe، السلام عليكم. الامهات، العمات، الجدات، الخالات، ركزوا معايا مليح. هذا ventouse 9 pièces يهز لك حتى ل 10 كيلو بال garantie، انا نتعنقش فيه عادي. السعر تاعو راهم يقولوا 50، في توصيل متوفر 58 ولايه. هاي باينة بلا ما نقول لكم. اصحاب الجملة نقولوا لهم ما كانش، لخاطر السلعة راهي ناقصه وجبنا لهم العجايز. ركزوا لي على العجايز، نشوفوا واش جبنا العجايز. دوك نشوفوا واش راح نفرغوا لهم العجايز. دوك نشوفوا معنا واش نفرغوا لهم. ركزوا معايا مليح، العجايز دوك يشوفوا معنا واش نفرغوا لهم. قال لكم هذه وشنو هي؟ هذه la brosse، نقولوا pour dentifrice ولا نقولوا brosse تاع، نقولوا كيف نقولوا brosse métallique. كاين نقولوا brosse métal، brosse métal، brosse bronze، brosse فيطا تيفال. هذه تاع التيفال، هذه تاع النحاس، هذه تاع الالومنيوم. هذه راهم يحتاجوها العجيز بقوه. السعر تاعها 30 في توصيل متوفر 58 ولاية. صحاب الجملة يتصلوا بالخاص عندهم الواتساب، الفايبر، الانستغرام. هذه راهي سلعه في الشبوبي. الامهات، العمات، الجدات، الخالات، ركزي مليحة مدام. هاو الفكرة مدام، هاو الفكرة مدام، ركزي معايا مليح. هاو الفكرة مدام، ركزي معايا مليح. كثري لي ال partage وشوفي جديد. كل 5 دقائق، 10 دقائق تشوفي live، live هبال في الشبوبي، live مريض، live مقود. راهي السلعة بقوه. كل 5 دقائق، 10 دقائق live، كل 5 دقائق، 10 دقائق live. ركزي معايا مليحة مدام، راني نعطيك غير الفكر الجديد وليه هو في الشبوبي. هذا السعر تاعها 30 الف، يصلح العجايز. هذه العجايز يفهموني كي نقول لهم هكذا، على خاطر هذا يخدموا به الكوانات تاع les bras. كمثال كاين امهات بزاف عندهم طواوي مقالي كذا منه من هي، جاي رمضان تحب طاوتها نظيفة كذا منه من هي. السعر تاع هذا راه 30 الف. ركزي معايا مليح. اسمع ابني، هاو جديد. اسمع ابني، هاي ب 30 الف. اسمع ابني، دوك نزيد نطرطق لك sachet خلاف. اسمع ابني، هذا جديد. اسمع ابني، هات الموس. كنا نقولوا طرطق كرتون، دوكا نقولوا طرطق الموس. هذه بقات حبات، بقاو حبات الاخرين، ها هم جبناهم. كنت تفهموا ماذا وشني نستعرب بكم. الامهات كثروا لي ال partage من فضلك اخي. شحال بوبيطه اللي فيها ال friteuse. الامهات، العمات، الجدات، اسمع ابني، شوف واش جبت لك، شوف الجديد، شوف جديد. دوك اللي يفهمها هذه نستعرب به. هذه وش الدور تاعها؟ هذه يقولوا support balai، support frottoir، بصح دخلت جديده. بصح لازم تفهموني، ال ventouse هذه اللي فيها دوك تلقاو كي تحلوها تلقاو ventouse transparente ما تبان لكمش. هذه تتحل على زوج، كيما نقولوا حنا على جهتين. دوك نحلها كما راكم تشوفوا هكذا، راكم تشوفوا. الله غالب، كيما نقولوا بيد واحدة ما نقدرش نخدم. نركبوها هنا، نركبوها وين؟ نركبوها هنا. تركبيها تخرجي الضغط هكذا، تخرجي الضغط. راكي معايا يا اخي، ركزي معايا مليح. اعطيني باليه من ثم غفران، باليه من ثم نديوها هنا، نديوها هنا، نلصقوها هنا. راني نحيت لها l'autocollant، نلصقوها هنا هكذا، نخرجوا لها الهواء ونركبوا لها الباليه. الامهات، العمات، الجدات، راهي صالحه هذه لكل مكان وزمان. هكذا كيما راكي تشوفي فيها تقدري ديري فيها الباليه كما راكي تشوفي، تقدري ديري فيها ال fouet تاع البيض، تقدري ديري فيها. المهم راهي على المباشر هذه يا مدام، انا نتعنقش لك فيها منها تعلقي فيها ال sachet. مانيش عارف فيها افكار عجيبة تقدري ديري. ما نعرفش خير منك يا مدام، دائما نقول لك ما نعرفش خير منك، لخاطر انا مانيش تاع كوزينه. انا le but تاعي نولهك برك، نولهك كيفاه تخدم طريقه الاستعمال وبس. من بعد حبيتي ديري فيها واش تبغي، هذيك واحد ما يسالك. الصلاة على النبي الحبيب، راكم معايا يا اخي، راكم معايا، راكم تشوفوا. ها الامهات راكم تشوفوا. ها شفتي ولا ما شفتيش يا مدام؟ فكرة في الشباب. السعر تاعها 20000 هكذا، توصيل متوفر 58 ولاية. la quantité ثاني راهي متوفرة بقوة. اصحاب الجملة يتصلوا بينا بالخاص، عندهم الواتساب، الفايبر، الانستغرام. وتحياتنا والسلام عليكم.